السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى انه تكونوا مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على صانيه الفيس TZX جديده، نهضروا على كيفاش خاص تشريها وشنو هما المراحل اللي كدوز منها باش تبريبارا. المهم، اول حاجه، الا بغيتي تشري موتور تنصحك انك تشريه جديد، ما تشريهش bonne occasion. الا غادي تشريه جديد، غادي تزيد واحد شوية وتشريه جديد وتبريباريه على خاطرك، وكتعرف الموتور تاعك اشنو فيه، حيت الا شريتيه bonne occasion يقدر تقول فيه، يقدر يكون فيه شي مشكل، يقدر يكون accidenté. الحاجة الزوينة في هذا الفيس TZX هي انها ما تتكونسومي والو، ما كتكونسومي والو، هي كتشم l'essence. المهم، بالعباره ديالنا انا كتشم l'essence وكتمشى. واحد الحاجة اللي خايبة فيها انهم مخرجينها ال cylindrée ديالها 50، وهذا الشيء مزيان ما مزيانش في نفس الوقت، حيت الا كتركب عليها deux places وبغيت تطلع مع شي طلعه صغيرة الموتور تاعك تيفشل. المهم، غنخليوكم معنا، غادي ندوزو المراحل باش نوريكم كيفاش تبريباريو الموتور وشنو خاصك باش تبريباري الموتور ديالك. يلا خليوكم معنا. المهم، اول حاجه تبدلها في الموتور هي عندك السيلندر هنا في الداخل، هو هنا cylindre او culasse، وعندك الكاربيراتور، وعندك الشاكمه حتى خاص تبدلها. واخا يقول لي انا نشري، واخا يقول لكم راه الشاكمه راه كبيرة وفيها ثقبه كبيرة بحال هكا وراه سميتو، ولكن راه ما كتعطيش في الطريق. خاصك تشري شاكمه وحده اخرى ديال 110، راه دايرة 350 درهم اللي دايره. وخاصكم تبدلوا البينيوات ديالو 36 اللور و 14 القدام، راه كيتباعوا بشي 130 درهم كاملين حتى ب la chaîne ديالهم، البينيوات والسلسله وال pneu ديال القدام. وتبدلوا عاوتاني تبدلوا الفيبروكان، حيت هادي فيها vilebrequin متوسط، ماشي طويل، اللي فيها متوسط اللي فيها. وتبدلوا vilebrequin، ديروا ال vilebrequin تاع 110، داير شي 6000، داير مع شي 6000 تقريبا اللي داير، ما عرفت 7000. وتبدلوا ليها la boîte à vitesses، ديروا لها la boîte à vitesses تاع 110. راه الا ما بدلتوش هادشي هذا، راه الموتور ديالكم راه ما غاديش يتمشى كما بغيتو. وتبدلوا يا اخواني الا بغيتو بدلوا ليه الطابلو حتى هو. انا ما بدلتش ليه الطابلو، خليت ليه الطابلو ديال 80 في ال compteur. تبدلوا ليه، ديروا ليه ديال 120. صافي، هادشي اللي كاين الاخوان. هذه هي الحاجة اللي، هادو هما الحوايج اللي غادي تبدل في الموتور ديالك. هادشي كامل الاخوان غادي تقام عليكم تقريبا بالخدمة ديال المعلم ب 1500 درهم. ولكن هاد ال pièces اللي قلت لكم راه ماشي ديال الصانيه، ديال standard تا هما. راه اغلبية تاع الدراري يخدموا ب standard تا هما. راه شركة تا هي راه d'origine، شركة مزيانه d'origine standard ورخيصه شوية في الثمن. الا بغيتي ديروا ال pièces ديال الصانيه راه يتقام عليكم préparation ب 2000 درهم الاخوان، ماشي يتقام عليكم. اللهم ديروا ديال standard، راه مزيان وخدام وتيعطي في الطريق. المهم، هادشي اللي كاين الاخوان. نتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش ديروا subscribe وما تنساوش ديروا j'aime للفيديو باش ان شاء الله ندير لكم فيديوهات جداد. يلا الاخوان، تهلاو في ريوسكم.